اهلا وسهلا فيكم اليوم على صفحه حيدر الكترونكس. اليوم بدنا نقدم لكم الوايرلس مايك من شركه بويا. طبعا يلي بيعرف بالوايرلس مايك هو اكثر بيجي للكاميرات مش للتليفونات. هيدا بيجي للتليفونات وللكاميرات. هلا نحن حنشرح عنه اكثر. طبعا نحن سبق وجربنا هيدا النوعيه من المايك اللي انا هلا عم سجل فيها، كمان هي من شركه بويا. هلا نحن حنشوف العلبه ونشوف شو بيجي معها ونعمل انبوكس. طبعا هي اليوم وصلت، حنعمل لها انبوكس ونشوف اكثر شو في بقلبها. خليكم معي. هلا بدنا نبلش نعمل انبوكس للوايرلس مايكروفون من شركه بويا. هول الوايرلس مايكروفون برجع بذكر انه قليل نحن ما نلاقي وايرلس مايكروفون للتليفون، بالعاده بكون للكاميرات الكبيره. فهلا حنتعلم كيف بدنا نعمل فيلم كامل متكامل بمساعده هذا النوع من الميكروفون. اول شغله نفتح العلبه، بيطلع لنا هيدي الشنطة. اوكي، هيدا هيك. اوكي، عنا هيدا الريسيفر يلي بالعادة بينحط. هلا بقلكن وين بدنا نحطه نحن بالضبط. وهيدا ترانزميتر، ماشي. هيدا الريسيفر بينحط معنا والترانزميتر بينحط على المكنة. نرجع بنشوف هون عنا 2 اي او اكس. هيدا الاي او اكس وهي الاي او اكس كرمال نوصلهم. هن وايرلس بس نحن بدنا نوصل المايك على هاي وبدنا نوصل هيدي. اوكي، في لاين ان لاين اوت، فبنوصل هيدي بالاي او اكس على التليفون. اوكي، فاجباري يكون عنا اي او اكس. نرجع بنشوف هيدي كرمال تركب على المكنه. هلا حقلكم بالضبط شو فينا نعمل. هول من افضل الصوتيات يعني نحن فينا نستعملهم كمايك صوت. اوكي، طيب شفتوا هيدي اللي هون، هيدي اليو جريب. هاي بنقدر نحن نحط مثل ما شايفين هون على التليفون. اوكي، بنحط التليفون، الاضاءة، الصوت حيكون هو الترانسميتر. اوكي، بنحطه هون، او الريسيفر بنحطه هون وبنشكه بالتليفون. اوكي، بنرجع بنحط الاضاءة. بالنسبة بالنسبة للإضاءة، هيدا الإضاءة يلي هي ليد بتنحط على هيدي. حنحط ليد على هاي وبنحط المايك وبنحط التليفون. اوكي، بالإضافة إذا بدنا نحن نصور يعني مثلا شي كتير بروفيشنال أكتر، يكون مثلا السما زرع أكتر أو الصورة الجراي اللون أكتر بدون ما نحتاج فوتوشوب، بدنا نستعمل هول اللانسات. اوكي، من شركة اي بيكسل بنستعمل هول اللانسات. كل لانس إلها شي وشارح اكتر بفيديو تاني بالضبط لشو. المهم هيك نحن بنكون عملنا تصوير كامل متكامل. اذا بدنا نعمل نحن فيديو او يكون بروفيشنال فبنستعمل هول بدون ما نتكلف كتير، ان كان بالصوتيات ولا ان كان بالاضاءة او بكل هول الموجودين هون. اذا حابين تستفسروا او تعرفوا اي شيء فيكم تحكوني على الواتساب. في عنا كمان هيدي السفنج اللي بتجي مع المايك، بنحطها للمايك. وبحال كان في هوا كتير وكان في نستعمل هيدي هالانستركشن، نستعمل هيدي. اوكي، اذا كان عنا في كتير رياح وهوا وكذا بنحط على المايك هيدي. ماشي، بس هيدي هي حبيت لكم اياه واهلا وسهلا فيكم.